بشر فؤادك كي يظل رطيبا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بفضل الله تبارك وتعالى. ونحن في هذا اليوم المبارك نقوم الآن بتجهيز هذه الوجبات الساخنة وطبخ هذه الوجبات لنقوم على بركة الله بتوزيعها على أهلنا النازحين هنا جنوب قطاع غزة الذين يعانون حرب الإبادة الجماعية في كل يوم في هذه الحرب، وذلك برعاية جمعية علماء إسلام باكستان. بارك الله فيهم على هذا الجهد المبارك وهذا العطاء الذي يقدمونه لأهلنا النازحين في هذه الحرب الشعواء. نشكرهم كل الشكر على هذا الجهد، بارك الله فيهم وجعل الله ذلك في ميزان حسناتهم، ونتمنى منهم المزيد لأبناء شعبنا الصامدين في ظل هذه الحرب التي يتعرضون إليها. وبارك الله فيكم ونتمنى منكم المزيد دائما. بارك الله فيكم. بشره بالإنعام بعد تصبر، يرعاك ربك صيبا وجديدا.